الراحة النفسية عند البني آدم أهم كتير من أي راحة ممكن تحصلوا عليها، خصوصاً إذا كنتوا رضيانين عن مظهركم الخارجي من ناحية البشرة. فأنا لما أخرج على وظيفتي بكون مرتاحة جداً خلال عملي الصحفي، وبشعر كمان بثقة عالية جداً خلال تقديمي لأي محتوى إعلامي، لأنه منتج زينكس قناع الذهب بيوفر لي كل هاي الأمور، وكمان بيعطيني شد البشرة وبتكون خالية من الحبوب، إضافة إنه بيضيف لي اللمعان والنعومة. كمان موجود قناع الطحالب، هذا المنتج اللي بيعمل على تجديد البشرة وخلايا البشرة ومضاد للشيخوخة. وعندهم كمان القناع الأسود، هذا القناع اللي بيعمل على تنظيف البشرة بعمق وأيضا إزالة الأوساخ والرؤوس السوداء، وبالنهاية رح ناخذ بشرة حريرية وناعمة. مع زينكس واجه العالم بثقة.